ده عود كبريت مولع نار، وزي ما انتم شايفين هتلاقوا العود ليه ظل ما عدا النار، لان مستحيل يكون للنار ظل. هل ممكن نعمل المستحيل والنار يكون ليها ظل؟ الاجابه في حاله واحده، وهي ان النار تكون سودة. فهل ممكن نحول النار من ان هي تكون مصدر للضوء وملهاش ظل ان هي تكون مصدر للظلام وليها ظل؟ وده نظريا شيء مستحيل، بس انا جاي اعمله النهارده. ليه اصلا فكرت اعمل نار سودا؟ عشانك انت حبيب قلبي، انا اللي جبته لنفسي. قعدت اقول لكم اطلبوا مني حاجات مستحيله، فمن وسط كل الكومنتات لفت نظري ان كذا حد بيقول عايز نعمل نار سودا. طب انت هتستفاد ايه؟ رقم واحد، هتستمتع بحلقه انا متاكد انك ما شفتش زيها على الانترنت قبل كده. رقم اتنين، هتستفاد معلومات جدا خطيره وجدا جديده وهتقدر تبهر بيها اي حد حواليك. رقم ثلاثة، انا بحب اعمل اي حاجه مستحيله. طبعا سيادتك عارف النار بتتعمل ازاي، مش هعيدها تاني. بس هل انت عارف احنا ممكن نغير من لون النار ازاي؟ فالنهارده انا وانت هنقعد نلعب في النار زي ما احنا عايزين، وهخش المعمل ومش هخرج منه الا وانا عامل نار سودا. فببساطه لو انا جبت ميثايل كحول اللي هو الكحول الميثيلي ورشيت منه كميه بسيطه، ايه اللي هيحصل لما هاجي اولع؟ بدات نار تولع عندي زي اي نار بشوفها عندي في البوتاجاز، لكن باضافه بسيطه من الكبر سلفيت او كبريتات النحاس ابتدى لون النار يتغير تدريجيا. كل ما هزود من الماده دي كل ما هيوضح معاك لون النار الاخضر اكتر. لو عايز بقى تعرف ليه في لون اخضر بدا يظهر عندي في النار، عايزك تقرب شويه. لا، انا عايزك تقرب اكتر كمان، عايزك تخش جوه عشان نشوف ايه اللي بيحصل في الذره بالظبط. كلكم عارفين ان اي ذره بتبقى عباره عن نواه وحواليها الكترونات. الذره دي لما بتمتص طاقه بتخلي الكترونات المستوى الاخير تقفز لمستوى طاقه بعديه، بس نتيجه ده الالكترونات بتبقى مش مستقره كده وتبقى مش على بعضها، فبتحاول بكل الطرق ان هي ترجع لمستوى الطاقه اللي بترتاح فيه. رجوعها ده بيخلي الذره تطلع طاقه اسمها طاقه الانبعاث، والطاقه دي بتكون على شكل فوتونات من الضوء. وعشان كل ذره مختلفه عن الثانيه والالكتروناتها مختلفه، فرجوع الالكترونات لمستواه بيطلع طاقه مختلفه عن الثانيه. فعشان كده اي ماده لما بتيجي تولعها بتطلع ضوء مميز غير التاني. وبناء دلوقتي على فهمنا لفكره الاثاره وعدم الاستقرار وازاي ان الطاقه اللي بتطلع دي بتتغير اللون، فانا هنا جبت 5 بخاخات مختلفين فيهم وقود، وكل وقود في ملح ماده مختلفه، وهعرضهم كلهم لنار وهشوف اذا كان الكلام ده صح عمليا ولا لا. وفعلا ابتديت ان انا اولع النار قصاد كل بخاخ، فمره طلع معايا اخضر، مره طلع احمر، مره طلع اصفر، مره طلع طوبي، مره طلع برتقاني. حتى لو انت شايف اللون قريب شويه في مادتين، لكن هو في الحقيقه مختلف لان ليه طول موجي مختلف. فكده اول معلومه لازم تكون في دماغنا واحنا بنعمل النار السوداء، ان على حسب الطاقه اللي هتطلع لي من النواه هيديني لون. فهل بقى هيكون عندي ماده لما اجي اعمل اثاره للالكترونات بتاعتها وتبقى غير مستقره وترجع لمكانها تاني هتطلع لي طاقه بتديني لون اسود؟ الحقيقه ان الاجابه لا. وزي ما انت عارف وانا عارف وكل الناس عارفه، مفيش حاجه لما بتكون اخذ وعطا، العلم مناوله مش مقاوله. وزي ما قال عالمنا الجليل اللي انا مش فاكر اسمه دلوقتي وانت اللي هتقول لي عليه في الكومنتات، لا تفنى الطاقه ولا تستحدث من العدم. وما يخص بقى الموضوع اللي احنا بنتكلم فيه، فالالكترونات عشان تطلع لك لون نار مميز ومختلف فهي بتاخد بالشمال طاقه امتصاص، يطلع من الناحيه التانيه طاقه انبعاث على شكل اللون المميز. كده يا حبيب قلبي انت بقيت تقدر تلون النار باي لون انت عايزه. وبما انك بقيت عالم قد الدنيا، فانا عايزك تفكر مكاني دلوقتي ازاي ممكن نولع نار باللون الاسود. العلماء في الطبيعه عشان يقدروا ان هم يعملوا اي حاجه بيحددوا ايه التحديات او المشاكل اللي هتقابلهم عشان يعرفوا يحلوها ازاي فيقدروا ينفذوها. وهنا بناء على المعلومات اللي احنا لسه فاهمينها هتقابلنا مشكلتين. وبما ان مفيش اصلا طاقه في الدنيا هتديني لون اسود، لان الضوء الابيض زي ما احنا عارفين الوانه، وان اللون الاسود ده عباره عن انعدام للضوء، فانا لازم الماده اللي عندي اللي هتاخد طاقه لازم ما تطلعش طاقه اصلا، يعني بتاخد باليمين طاقه امتصاص ما تطلعليش طاقه انبعاث من الاساس. وخليني احبطك شويه واقول لك ده مستحيل، مفيش حاجه كده في الدنيا اصلا. المشكله الثانيه ان انا النار دي لازم اوريها لك في نور، في ضوء، لان انا باختصار شديد ممكن اطفي لك النور دلوقتي واقول لك بص في نار سودا انت مش شايفها، هتقول انت بتضحك عليا. فتقدر تفكر معايا وتقول لي ممكن ازاي نتغلب على المشكلتين دول؟
الخطة كالآتي: بعد شوية بحث وتدوير كده بسيط على الانترنت اكتشفنا ان احنا ممكن نستخدم المشكلتين دول ان احنا نطلع بحل. طب ازاي؟ الموضوع ببساطة عشان نشوف النار سودة لازم ان احنا نشتت فوتونات الضوء اللي طالعة من النار دي بحيث ان هي ما توصلش لعينينا فنشوفها اسود. ده هعمله ازاي؟ هعمله من المشكلة التانية ان انا انور المكان باضاءة بيديني نفس الطاقة اللي تطلع منها النار فتبتدي ان هي تشتت فوتونات الضوء اللي طالعة من النار دي فما توصلش لعينيا فاشوفها سودة. بصوا يا شباب، انا عايز اطفي اي نور موجود في الاستوديو، مش عايز غير لون اخضر بس ويكون من نفس الدرجة. اخضر حتى شكل لون النار مننا شكله متغير. فهنجرب دلوقتي ونشوف الخطة اللي احنا حاطينها دلوقتي هتنجح ولا لا. جاهزين؟ 3 2 هي لونها شفاف. السلام عليكم. يلا عملنا نار شفاف. طب ايه كل الكلام اللي احنا قلناه ده طلع؟ طب جرب غير لي درجة الخضار فوق شوية. حاسس ان في حاجه غلط. واضح ان انا بعمل حاجه مستحيله بجد، لان فعلا مفيش حاجه في الطبيعه اسمها نار سوداء. ثم انا ايه اللي سوحني على نار سوداء؟ طب لون اخضر وعملته، بس الصراحه انا يعتبر بضحك على نفسي. اللون الاخضر بيطلع كذا طول موجي، ومين قال لي اصلا ان عده الاضاءه دي كلها هتطلع لي نفس الطول الموجي؟ بعدين منين اصلا ممكن اجيب لمبه في الدنيا بتطلع طول موجي واحد؟ ما اعتقدش ان في حاجه كده موجوده. فواضح ان انا هفشل في الموضوع ده ومستحيل اجيب اللمبه دي، لان انا قعدت ادور اكتر من شهر عشان اجيبها وشكلها مش هتيجي. البوكس ده فيه لمبه فريده من نوعها. اللمبه دي اسمها الصوديوم فيبر لامب، لمبه بخار الصوديوم. هو اللي ماكلنا، هو اللي ملبسنا. لمبه بخار الصوديوم كانوا بيستخدموها من اكتر من 50 سنه في الشوارع، ولو حد هنا عمره فوق 30 سنه زيي كان هيفتكر لمبه الشوارع وهي بتنور اللي بتاخد وقت علشان تجمع. فقدرنا بعد بحث 3 شهور ونجيبها من امريكا بطيران اكتر من 16 ساعه عن طريق صديقي عصام اللي اداها لواحد صاحبه في دبي، واحد صاحبه سلمها لواحد صاحبه تاني مسافر، فنزل من مصر ب4 ساعات طيران تانيين عشان يسلمها لعصام، عشان عصام يسلمها لحسين، وتبقى في الاخر اللمبه في ايدي. اللمبه دي مش زي اي لمبه وتستحق اللفه اللي هي عملتها دي كلها عشان توصل لي لحد هنا. اللمبه الوحيده اللي موجوده دلوقتي على سطح كوكب الارض اللي بتطلع طول موجي واحد وهو 589 نانومتر. احنا هنمشي على نفس الخطه بس بتعديل بسيط جدا. بما اني عندي لمبه بتطلع 589 نانومتر بطول موجي محدد، فانا لو عندي نار بتطلع نفس ال 589 نانومتر كطاقه انبعاث، فبالتالي النار دي هتمتص نفس ال 589 نانومتر اللي هي بتطلعهم، فهتلغيهم الاثنين سوا، فيفضل عندي في الاخر نار سوداء. بس سألت نفسك هو ايه النار اللي ممكن تطلع 589 نانومتر؟ ببحث بسيط اكتشفنا ان هو مش محتاج البحث ده، ان اللمبه اللي شغاله ببخار الصوديوم بتطلع 589 نانومتر علشان في صوديوم بيتحرق. الله. فلو النار دي بنحرق فيها صوديوم فهي برضه هتطلع 589 نانومتر. هتقول لي طبعا هتولع صوديوم. اقول لك ليه؟ ده في حاجه اسهل بكتير وموجوده عندك في البيت وبتاكلها كل يوم وفيها ايون الصوديوم. صح، انت عرفتها لوحدك من غير بحث. الاجابه هي ملح الطعام كلوريد الصوديوم ال NaCl. ملح الطعام اللي انا لسه موريهولكوا وهو بيولع بلون برتقاني وبيطلع برضه 589 نانومتر، نفس لون لمبة الصوديوم اللي احنا جبناها. وهنا هتبتدي رحلتنا عشان نحقق المستحيل ونولع نار سوداء. تنور براحتها حبتين. عيني يا جدعان. يا بابا عيني. مش عارف اعيش كده. جاهزين نجرب؟ مش شايف النار اصلا. ولع تاني. لسه صفرا. المشكلة انا شايفها مش شايفها، حاسس ان في تريك احنا مش فاهمينها. زود كفر. جرب كده عنان البتريدش اللي هو اللي فيه الميه ده اللي فيه السائل. ده كان كحول مرشوش في ولا اصفر فوسفور؟ اصفر. بميه؟ لا حل بمعنى استنى نفس الموضوع. بسم الله. محاولة رقم 66. برضه مديها اللون الاصفر صح؟
مش عامل ضل حتى. زود ملح كده احسن. تقريبا دي اصعب تجربه قابلتني في حياتي. يعني احنا عشان نعمل الحلقه دي اللي انا حكيته لكم ده بس كده عدى عليه 6 شهور. فهل المشكله منين؟ حقيقي مش عارف. هل المشكله ان فعلا ايونات الصوديوم اللي احنا ولعنا فيها مش مطلعه نفس الطول الموجي اللي هو 589 نانومتر، ولا المشكله ممكن تكون من اللمبه واحنا اتضحك علينا رغم ان احنا جبناها في الوقت ده كله؟ مشاكل وحددناها، بحث وعملناه وبرضه ما نجحتش. بس في حاجه لو شاكك فيها ممكن يكون في حل، واللي هيثبت لي شكي القطعه الصغيره دي اللي قصادكم دي. حاجه اسمها ديفراكشن جريتنج، او ممكن تقولوا عليه زي المنشور اللي احنا عارفينه. المنشور بيحلل الضوء لاصله وهو 7 الوان. هتلاقوا برضو قطعه الديفراكشن جريتنج دي اول ما عرضتها على ضوء ابيض عادي عندي موجود في المكتب حلله برضو ل7 الوان. فاحنا بقى هنستخدم نفس القطعه بتاعه الديفراكشن جريتنج دي على لمبه الصوديوم اللي احنا جبناها. لو اللي انا شاكك فيه حصل يبقى في مشكله في اللمبه دي. المفروض اللمبه دي بتطلع لي طول موجي واحد، فلما احط عليها القطعه اللي معايا دي فهتطلع لي خط واحد، او حتى لو خطوط يبقى كلها نفس اللون، ما تطلعليش اي لون تاني غير الاصفر. فهو ده اللي هشوفه دلوقتي. احس ان انا هفرح لو طلعت المشكله من اللمبه مش المشكله من طريقه التفكير من الاصل. فهنختبر ده دلوقتي ونشوفه. لو طلعت لون اصفر واحد، بس اللي انا شايفه لا، عندنا اصفر واخضر وبنفسجي نهار اسود. هي مش جايبه طبعا 7 الوان الطيف، هي جايبه 3 الوان بس مطلعه لي كده اطول موجيه تانية. فاللمبه دي مش زي اللي احنا توقعناه، هي مش بتطلع لي طول موجي 589 نانومتر بس. فواضح اصلا ان البحث اللي عملناه من الاول غلط. لكن بعد بحث اكتشفنا ان في نوعين من لمبه بخار الصوديوم، واحده بضغط عالي ودي اللي احنا استخدمناها، لكن في لمبه صوديوم تانية هي الضغط بتاعها اقل بكتير وبتطلع طول موجي واحد بناء على الكلام اللي احنا قريناه في البحث وهو 589 نانومتر. والمره دي طلبناها ووصلت على الامارات على طول بعد شهر، اللي استغليت وجودي فيها هناك وجبناها انا والفريق واحنا راجعين عشان نجربها. صباحنا اللمبة الجديدة، يا رب تنجح يا رب يا رب، عشان تعبنا يا رب. حاسس ان انت ساتيسفايد. نخش في الموضوع على طول. الله اكبر. بس في مشكله، اللمبه دي مش عارفين نشغلها. المشكلة الأولى إن اللمبة دي مسمار والدواية اللي تشغلها لازم تكون دواية مسمار. المشكلة الثانية اللمبة دي بتشتغل ب 30 واط واللمبة الأولانية كانت بتشتغل ب 400 واط، فإحنا محتاجين سيت اب مختلف تماما. وللأسف الموضوع ما كانش بالسهولة دي. الدوايه بتبقى جير وقديمه، يعني كل ما ننزل لحد اصلا يقول لنا الحاجه دي بقى لها 40 سنه حتى الان ما عادتش موجوده ولا ومش هتلاقوها. لما جبنا بقى اللمبه الثانيه كان عندنا مشكله ان هي 35 واط فالواط بتاعها ضعيف، فكان عندنا مشكله ان الترانزستور والاجنيشن مش موجودين. يعني لو لقينا الترانزستور فاحنا لقينا ترانزستور 35 واط عادي ملوش اجنيشن. طبعا اجنيشن ازاي؟ كنا في يوم انا وحسين نزلنا وسط البلد، فضلنا ندور تقريبا من الساعه حوالي الساعه 12 الظهر كده لحد المغرب. احنا مفيش محل في وسط البلد يخص الكهرباء ما دخلناهوش. كان دايما الناس تقول لنا دي مسمار، اهم حاجه تجيب لها دواء مسمار. يا عم ما انا عارف ان هي مسمار، ساعدني. مفيش. يعني ما كناش بنوصل لمرحله الترانزستور مع الناس. يعني احنا بنروح نديله دي، ايه ده دي مسمار، ونقوم مدينها له يديها لنا كده يقول لنا لا مش لاقيها خلاص مش عندنا. وكانت في ناس بتساعد وناس اللي هي المصريين مكبر دماغهم ولا مش موجوده عندي، روح مكان فلاني. احنا تقريبا في 8 كل واحد فيهم كان بيبعتنا للتاني لحد ما وصلنا لاخر واحد والحمد لله ساعدنا يعني. فقعدنا نلف كده وربنا كرم يعني ان احنا لقينا ترانزستور نوعه الكترونيك ترانزستور 35 واط وبيشتغل دايركت، مش محتاجين اجنيشن ومش محتاجين اي حاجه تانية. فاشتغلت معانا. يمكن الراجل الوحيد اللي قال لنا ان هو هيلاقي الترانزستور بعدها بقى لقى لنا الدواء. يعني مشكلتنا اصلا كانت في الترانزستور. لقيناها بعد تدوير وقت قد ايه يعني؟ لا شهور، 6 شهور مثلا. واخيرا بعد ما قدرنا ان احنا نلاقي الدوايه والترانزستور اللي هيشغلوا اللمبه، فانا مش هغلط نفس الغلطه تاني. لا يلدغ مؤمن من جحر مرتين. هختبر اللمبه الجديده اللي انا جبتها واشوف بعمليه الديفراكشن جريتنج هشوف هتطلع لي طول موجي واحد بس ولا لا. فيا رب مفيش حاجه في ايدي اقدر اقولها دلوقتي غير يا رب. والملاحظه الجميله برضو ان انا مش محتاج البس نضاره اهي. فاهم مسهل؟ جاهز؟ هنشوفها دلوقتي. اللي ظاهر لي قدام عيني لحد دلوقتي مفيش غير لون اصفر.
فانا يعني هعمل خطوه كمان عشان اتاكد. خلي اللمبه تطلع لي خط واحد، كل الديفراكشن اللي حصل نفس اللون. المفروض ان اللون ده الطول الموجي بتاعه 589، هو صوديوم وهولع قصاده بصوديوم حتى لو هو مش 589 والبحث اللي احنا جايبينه غلط. يا رب. وبعد 8 شهور من الحكايه جت اللحظه اللي هنشوف نهايتها هتكون سعيده وهننجح ان احنا فعلا نعمل نار سودا ولا لا. دي تقريبا اكتر تجربه تعبتنا كلنا، كل التيم بلا استثناء تعب في التجربه دي. والسيت اب الاخير عملناه والحمد لله، ركبنا الدوايه وحطينا الترانزستور وابتدينا ان احنا نوصل الكهرباء، وجهزت ملح الطعام وحطيته في الميثايل الكحول. ناقصنا حاجه؟ طفي لي النور بقى، عشان كده تكون عوامل التجربه كلها جاهزه. فلو نجحت الخطه المره دي والاتنين دول لغوا بعض، هيتكون عندي نار لونها اسود، والمفروض ان هي يكون ليها ظل. وكالعاده زي ما انتم متعودين ان احنا مش بنيأس بسهوله، فكان لازم ان احنا نديها محاوله كمان. هتبتدي تسخن، جمعت، يا رب تنجح يا رب تنجح. جاهزين؟ الوان الحاجه غريبه. لحظه حقيقه. 3 2 دي نار سودا، دي نار سودا بنسبة 100%. والله ما مصدق، اقسم بالله ما مصدق، اول مرة اشوف منظر النار دي في حياتي. بص بقى الكبيرة، بص الكبيرة ليها ظل. عمال الحلاوه. ثانية بقى، ده لسه شفتوا حاجة؟ لمبه لسه محتاجينها، ما تعملش كده يا عم اصبر. اوه نايس. يا اخويا ارقص، يبقى ده اللي عايزك تفرح، الايام اللي جايه سودة عليك. يا سامح يا ثانية واحدة بس انا طفيت كل حاجة. المهم انت تمام؟ ايه؟ انت تمام؟ انا اتلسعت بس. نرجع بقى لحياتنا عادي. اللمبه ولعت. لا يا عم الحمد لله. شا عمري عايزين بقى طريقة نولع في نفسنا صح؟ الضغط تسكت، الحنك دي ما يتكلمش. كويسين صح؟ انت احنا ما عملناش حاجه. رميت الكحول على النار كده. يلا الرحلة اللي قعدت 8 شهور دي اتعلمت فيها كتير جدا، بس اكتر حاجة اثرت فيا بجد كل مرة بشغل فيها لمبة بخار الصوديوم. حقيقي بحس بانزعاج كبير جدا. الالوان مش الالوان، كلها بتبقى باهتة وكلها بتبقى لون واحد. فتخيل ان في واحد من كل 30,000 شخص عايشين على سطح الكوكب مصابين بعمل الوان وعايشين بيه وبيشوفوا الكوكب كأنه ابيض واسود. فحقيقي الواحد ما بيحسش بالنعمه الا لما بتروح منه، رغم ان الحمد لله ربنا رزقنا ان احنا عارفين نشوف كويس، بس مجرد ان احنا نعيش لحظات بس ودقايق ان انا شايف كل حاجه بلون واحد والالوان كلها بتنعدم عني، فربنا يكون في عون كل مصابين عمل الوان. فالحمد لله على نعم ربنا وكل الدعم لكل المصابين بعمل الوان. احنا حاسين بيكم وبندعمكم، ولو حد فيكم بيتفرج على الفيديو ده فاحنا بنوصل لكم كل الدعم وكل الشكر. ولو تعرف حد في محيطك عنده عمل الوان، انت شفت نبذه بس عن اللي هم عايشين فيه، فما تنساش تحمد ربنا على النعم اللي انت غرقان فيها. وفي حضره النار السوداء ما تنسوش كلكم تكتبوا لنا دلوقتي في الكومنتات مفيش امتع علوم في شارع العلوم، وكمان شويه افكار غريبه مستحيله محدش على الانترنت بيعملها. وما تنسوش تشوفوا التجارب اللي احنا عملناها قبل كده وتجارب غريبه هنعملها بعد كده. سلام. مش حاجه تاني. باي باي.